مرحبا، حبيت فرجيكم طريقة المعمول كيف ما نعمل المعمول. معمول السميد يلي هو سميد خشن وسميد ناعم. بدي اعمله مع جوز وفستق حلبي وتمر. قديش بدنا المقادير عنا هون 900 جرام سميد خشن بنحطهم بالجات هون، وبنحط معهم 350 جرام سميد انعم شوي اللي هو نمبر 2. هون نمبر 3 الخشن، هذا نمبر 2. بنحط 350 جرام فوق مع الخشن وبنخلطهم مع بعضهم. بدهم 550 جرام زبدة حلوة مسوحة تكون سخنة شوي، يعني مش عم تغلي، بس وقت اللي بتسوح الزبدة كلها بتشيلوها عن النار. عندكم ملعقة صغيرة خميرة خميرة ناعمة بدنا نحطهم للخميرة، وعندنا ملعقة صغيرة محلب، وعندنا هون نص فنجان أو نص كاب سكر، وعندنا مزهر ومورد، وعندنا هون التمر منزوع البذر منه. عندنا هون 250 جرام فستق حلبي و250 جرام جوز. انا عملتهم 250 لانه كميه السميد اللي عم بعملها بدها نص كيلو بس قلوبات. هلا اليوم ما نعمل بس ما ننقع السميد بالزبده من قبل بليله لتاني يوم. هلا هول الاغراض كلهم على جنب بنخليهم لتاني يوم. بنضيف الزبده السخنه للسميد، بنحطها مثل ما قلنا. حطينا الزبده على السميد وبدنا نفرك السميد بالزبده وننقعهم لتاني يوم لبكره. هلا السميد ما نفركه منيح هيك مثل ما قلنا، مش بنعجنه عجن فرك هيك فرك لحتى يشرب الزبده كله. السميد كله فركناه بالزبده مثل ما شفتوه. بتفركوه منيح، يعني بده وقت، بده شيء اكثر من 10 دقائق فرق بالزبده، وبترجعوا بتتركوه. هلا بنغطيه بالنايلون مثل ما حكينا. هاي طريقة السميد الخشن والسميد الأنعم شوي بضلوا المعمول طري كتير، يعني بفت بنغطيه منيح وبنتركه لتاني يوم. هلا بدنا ننقي الجوز، ما يكون في قشر او يكون في شي حبة غريبة، بننقيهم كلهم منيح، الجوز والفستق الحلبي. هلا بدنا نطحن الفستق الحلبي نحطه بالمطحنة. ما بدنا نعمله كتير ناعم، حلو يضل يبين فيه. انا بحب الفستق الحلبي يضل مبين الحبة فيه يعني شوي، طبعا مش خشن كتير، بس انه هلا بنشوف كيف. طحنا الفستق الحلبي بدنا نشيلهم نحطهم. شفتوا مش كتير ناعمين، هلا في ناعم وفي خشن بيناتهم. حلو الواحد هيك يشوف حبة الفستق مزبوط يعني. بدنا نطحن الجوز مثل الفستق الحلبي. كمان ما بدنا كتير ننعمهم. السميد اختمر له من امبارح مخمور. هلا هيدي المحلب والسكر والخميره للسميد العجينه، بعدين نبقى نعجنها مع بعض. خلينا هلا نعمل الحشوات. عندنا حشوه الفستق الحلبي. بدي احط لها ملعقه كبيره من الحليب البودره. بدي احط لها قطر، وبنخلطهم مع بعض. شفتوا كيف صارت من بعد ما حطيت لها قطر؟ شايف كيف صارت لزجه وكلها الفستق كان مش على بعضه. هلا بنحطها على جنب ونبلش نعمل البجوز نفس الطريقه، كمشت على بعضها صارت ما احلاها. تمر عندنا نص كيلو تمر، شقفة صغيرة زبدة بدنا نخلطها مع بعض، وبنحط لها كمان ملعقة حليب بودرة هيك بتعملها مويست وطرية من قلب، وبدنا نعجنها مع بعض. هلا بدنا نضيف لهم شوية موارد ومزهر بنعجنهم. هاي شوية مزهر لحتى نطريها أكتر، وشوية موارد. رش يعني، لأنه
الجوز حطينا له قطر، القطر فيه موارد ومزهر. حشوة المعمول ما فيها قطر، بنحط لها مزهر وموارد، هيك كمان بيعطيها نكهة. هلا بدنا نشتغل بالعجينة من بعد ما حضرنا الحشوات كلها، ما نشتغل بالعجينة. فرجيكم العجينة من بعد ما نقعتها، هاي من قبل بيوم. شفتوا كيف هي؟ هاي بس حطينا لها الزبدة إذا بتتذكروا. هلا ما نفركها منيح منيح حتى ما يكون فيها كباتيل صغيرة، لأنه الكباتيل الصغيرة مثل هاي بتبين بالهاي بالمعمولة، لازم نفركهم منيح منيح. شفتوا بعدني عم بفرك فيهم. هلا بدنا نحط لهم المواد الباقية، فركتهم كلهم شفتم ما أحلاهم. هلا بدنا نحط الباقي المواد. هيدا نص كب سكر، نص فنجان سكر. هيدي ملعقة صغيرة خميرة، وهيدي ملعقة صغيرة محلب. نخلطهم كلهم مع بعضهم. هلا انا دايما بفضل تعملوا العجينه هيك بس تخلصوها على الاخر العجينه من بعد ما تحضروا القلوبات الحشوه، لانه ما بدنا اياها تختمر كتير بالخميره. هلا بدي احط سوائل، بدي احط مزهر ربع كاب، وهيدا موارد كمان ربع كاب، وبشوف وبخلطهم. إذا بدها بعد موارد بدها مي سائل بنحط لها موارد. هلا انا حضرت مثل ما قلنا حشوة الجوز والفستق. هلا عم بعمل التمر بول، لانه وقت بدي احشي لازم يكونوا بهالطريقه مبرومين برم. هيك بس بدي احشي بشيل كل حبه بحبتها وبحشيها. هلا بدنا نبلش نقرص. بنجيب العجينه بنعملها هيك بايدنا، وبنرققها شوي عن الجوانب، وبنحط حبه التمر بقلبها، وبنعمل العجين فوق منها هيك. او عندي طريقة تانية بس اسهلكن هيدي الطريقة، وبنحطها بالقالب، نخليها تاخد شكل القالب، وبنطرقها هيك، بنصفهم بصينية حب بعضهم. نفرجيكم بعد قرص بتمر تعملوها هيك، تجوروها رقيقة الجورة، وبنحط حبة التمر بقلبها، وبنسكر عليها العجينة، وبنبرمها كلها برم. ومحل ما بنسكر العجينة بنحطها على وجه القالب هيك، يعني من هون من تحت مسكرة، هون نضغطها هيك شوي، ومندقها بتطلع قرص التمر. نعملها هيك، نعملها بايدنا هيك. هاي تاني طريقة مثل الكبة. شفتوا الكبة كيف؟ مثل الكبة بالضبط. وبنحط فيها ملعقة حشوة صغيرة، وبنسكر العجينة عليها كمان نفس الشي، بتطلع مبرومة هيك، بس خلوها شوي بالطول هيك شوي مطاولة، لأنه قالب الفستق الحلبي بالطول. اوكي، وبنحطها بالقالب. قوالب كل واحد شكل، لأنه ما عم بلاقي قوالب هون محل ما نحنا بكندا مزبوط. سوينا القالب هيدا، شفتوا؟ هيدا الفستق الحلبي الشكل تبعه، لحتى نعرف اي فستق حلبي. ما نعمل البجوز بنحط البجوز، ومنسكر العجينة كمان. ما منلوت العجين، اصبعي هون ملوت ما بدقر العجين ببقى فيه. احي، وهيدا قالب الجوز. هلا بحطها بقالب الجوز. شفتوا اصبعي هون الملوت بالحشوة ما بدقره بالعجين ابدا. احوي، شفتوا كيف؟ هيدي البجوز. عملنا صينية شكلناها لحتى نخبزها ونفرجيكم اياها على الخبز النهائي. بدي اخدها على الفرن، حطها بقلب الفرن على درجة 350 فahrenheit. خلصت هاي اول صينية، عملتها مشكلة بس لفرجيكم كيف على الاخر. بس بدنا لانه الفستق الحلبي انا شلت التمر احني هون بالتمر، حطيتهم بالصحن،
وبدي رش الباقيين بالسكر لانه لازم رشهم هن وسخن، لانه الزبده بتشرب السكر اسرع. هلا بدي ارجع اعملهم مره تانية بس بالسكر لانه بصير بتشربهم العجين. هيك خلص المعمول، وان شاء الله كل عيد وانتم بالف خير. وبدنا نفرجيكم هلا نقص وحده من المعمولات. هيدي بجوز، شفت ككعبه محمر، وجهها مش كتير احمر، بس للتمر لازم نحمرهم شوي اكتر. بدي اقص لكم المعموله لتشوفوا بقلبها كيف. هلا هي بعدها طريه يعني، شفتوا الحشوه جوز من قلبها. وهيدي اللي بفستق حلبي كمان بدي اقص لكم وحده. هي فستق حلب، اوبس طريه كتير بعدها سخنه. هيدي الفستق الحلبي كلها من قلبها، شفتوا مبين انه فستق حلبي. ورح اقص لكم وحده تمر لتشوفوا التمر كيف، شفتوا. هلا ما فينا ناكلهم طبعا سخنين ليبردوا، كتير طالعين طيبين. هيدا الشكل النهائي للصحن من بعد ما بردوا ولفيناهم بالورق الواكس. هيك انضف وارتب. هيك كل واحد بس تضيفي بتاخد وحده، ما حدا بدق ايده باي شيء تاني، بس اللي بتمر يلي ما بنلفهم. وهي اذا واحد بده ياكلها لانه فيها سكر بتهرهر، هيك بياكلها تحت الورقه احسن وانضف وارتب. طبعا السكر اللي حطيناه هو ايسينج شوجر. وهلا اذا حبيتوا الفيديو اعملوا لايك، كومنت اند سبسكرايب هير.